الله. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. 27/2/1443 محدثكم حسن النعيري من شرق قلوة كما تشاهدون، طريق عقبة الملك خالد. نسأل الله أن يغيث البلاد والعباد، اللهم صيبا نافعا، امطار خير وبركة. طبعا رحنا سحابة المخواة والحمد لله وفقنا لكم. الآن نحن تحت سحابة شرق قلوة، وصلت تقريبا باتجاه قلوة متجهة غرب. لا إله إلا الله، أجواء جميلة جدا جدا. شرق قلوة امطار خير وبركة، طريق عقبة الملك خالد شرق قلوة كما تشاهدون. 27/2/1443 محدثكم حسن النعيري. امطار خير وبركة، نسأل الله أن يغيث البلاد والعباد، اللهم صيبا نافعا. تحياتي للجميع، تابعونا إن شاء الله بإذن الله تجدون تغطية جدا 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 جميلة كما تشاهدون. هذه الأجواء. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. تابعونا إن شاء الله تجدوا ما يفرق.
سلام، شيء فاخر من الآخر. من محافظة قلوة كما تشاهدون البروق ما شاء الله تبارك الله متواصلة. نسأل الله أن يغيث البلاد والعباد. 27/3/1443. محدثكم حسن النعري من قلب الحدث. شاهدوا الجمال كيف ما شاء الله. اللهم أغثنا، اللهم صيبا نافعا. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.